جرب ناسك، اهتم بعلاقاتك. اول ما تصحح اختياراتك، ترتب جدول لمستقبلك ترتاح، حط نفسك باول اولوياتك. على ضوء التعامل بالمثل لا تعيش، الندم ممكن يزيد لك معاناتك. شي مرتبط باخر، والحياة اسلوب، تقدر ترسم سنين بقراراتك. اللي تعبك لا تتعبه، تجاوزه بزينك. اللي يكسرك اتركه وجبر سنينك. اختصر بالموقف اصحابك، قلبك ضم اللي نزل الباقة من عينك. شكو واحد تعرفه بمصلحة يأذيك، وشكو واحد تشوفه بشدتك ضمه، هذا يجوز يوقف بالظلام وياك من وحدك، وكل الناس ما هم. اترك كل من يجرحك، ولا تنزعج لما واحد ينصحك. حياة ميدان والواقع حرب اثبات، ثبت موقف برمحك، واجه حزنك واضحك اضحك.